بسم الله الرحمن الرحيم لا وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد لا माशाअल्लाह, क्या बात है कारी साहब, जज़ाकल्लाह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम ला उक़सिम وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد لقد خلقنا الإنسان في لقد خلقنا الإنسان في كبد أيحسب أن لن يقدر عليه أحد أيحسب أن لن يقدر عليه أحد يقول أهلكت مالا لبدا يقول أهلكت مالا لبدا أيحسب أن لم يره أحد أيحسب أن لم يره أحد ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين فلاقتحم العقبة وما أدراك ما العقبة. سبحان الله قاری صاحب، جزاک اللہ، بارک اللہ فی حسن صوتک، ما شاء اللہ.
فك رقبة فك رقبة فك رقبة أو أطعم في يوم ذي مسغبة ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين فلاقتحم العقبة وما أدريك ما العقبة الله أكبر سبحان الله ما شاء الله اللهم زد فزد جزاك فك رقبة أو إطعام في يوم ذي مسغبة يتيما ذا مقربة أو مسكينا ذا متربة ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحم ओए होए सुभान अल्लाह क्या बात है आप तमाम हजरात सुभान अल्लाह माशाअल्लाह इस जैसे अलकाबात से कारी साहब को दाद दे ताकि मजीद पर्दे में मजा आए أولئك أصحاب الميمنة والذين كفروا بآياتنا هم أصحاب المشأمة सुभान अल्लाह والذين كفروا بآياتنا هم أصحاب المشأمة عليهم نار مؤصدة عليهم نار مؤصدة عليهم نار موصدة عليهم